हज़रत मौलाना कारी मुफ्ती अब्दुल्ला साहब ज़ीदा मजदूम को कि वो अपनी तिलावत के जादू से सामिईन के कुलूब को मुनव्वर फरमाए। हज़रत मुफ्ती कारी अब्दुल्ला साहब ज़ीदा मजदूम। نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 الشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من
على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. يحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين بارك الله حسنت يا شيخ ولسانا وشفتين سبحان الله وهديناه